والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ منورين المكتبه تك. معاكم محمد في فيديو جديد هنتكلم فيه عن عظمه من الساعات المتوفره في السوق المصري واللي بتيجي من براند محترم جدا وهو هونر. هنتكلم النهارده عن الساعه الهونر واتش 4، ساعه تجربتها من اطول التجارب اللي جربتها. انا بجرب فيها بقالي اكتر من اسبوعين، ما شاء الله تبارك الله اكنك لابس ساعه ابل. طبعا مع بعض الاختلافات، طبعا مش نقول لك ان هي ابل بالملي، بس الساعه توتالي مريحه جدا، مستقره جدا، رايقه جدا، هتعجبك جدا، تفاصيلها حلوه جدا. طبعا كل ده هنتكلم عنه في الريفيو. خلينا نبدا الفيديو اول جزء ونتكلم عن الانبوكسنج ومحتويات العلبه الخاصه بالساعه الهونر واتش 4. ساعه جايه بتجربه مميزه جدا ومرت بتجربه معايا على مدار اكتر من اسبوع ونص، وكانت تجربه تحفه، كمان سعرها مميز قوي. ده طبعا شكل البوكس بتاعها، مفيش اي تفاصيل غير في الظهر هنا، يعني موجود عندنا اسم الموديل واللون، وان هي جايه بستراب بلاك. وده بالنسبه بقى للكيو ار الخاص بالساعه. العلبه محتوياتها سيمبل وبسيطه جدا. عندنا اول حاجه ده شكل الساعه. طبعا الساعه مرت بتجربه ممتازه جدا جدا، ووقعتها ورزعت، بص تجربه قاسيه يعني. وعندنا كمان هنا بوكسين، واحد فيهم الشاحن، شاحن مميز جدا، طبعا شاحن اصلي من هونر وبيشحن الساعه في زمن قياسي. وكمان عندنا هنا الشاحن ده بيكون موجود في كيس، طبعا شلته عشان انا كنت بستخدم الساعه فتره طويله. وعندنا هنا في البوكس الثاني ده الكتالوج بتاع الساعه اللي فيه كل بقى امكانيات ومواصفات الساعه اللي احنا طبعا بنقولها بالتفصيل في الريفيو الخاص بتاعنا. ديت ده شهاده الضمان، ده بالنسبه لشهاده الضمان. وده الكتالوج بتاع الساعه. طبعا الكتالوج موجود في نسخه عربي، تمام، في نسخه عربي للكتالوج. ده بالنسبه للانبوكسنج ومحتويات العلبه. تعال نخش مباشره عشان ما نطولش في الانترو ونتكلم عن الجزء الثاني من الفيديو، وهو المواصفات التقنيه والسوفت وير الخاصه بالساعه. واهم حاجه هنتكلم عنها في المواصفات وهي الشاشه، لان الساعه جايه بشاشه مميزه قوي، حجمها 1.75. طبعا املود بدقه 390 في 450، دقه حلوه جدا، ومعدل تحديث 60 هرتز. كمان الساعه فيها سطوع تلقائي، وده من الحاجات المميزه قوي قوي في الساعه. طبعا الساعه جايه باكتر من 300 واجهه تقدر تغيره من خلال الابلكيشن. طبعا ابلكيشن هونر واحد برامج المميزه يعني، وهيبقى برنامج ستيبل جدا وتستمتع جدا في تجربته واستقرار الساعه مع الابلكيشن والموبايل. من ضمن المواصفات اللي هم طبعا الساعه جايه فيها سبيكر ومكالمات تقدر تعمل منها مكالمات، وجايه بسنسور قياسات ادق بشكل كبير جدا عن الساعات الموجوده في السوق اللي في نفس الفئه السعريه. طبعا فيها قياسات لكل الحاجات الاساسيه المهمه زي النبض والاسترس والاكسجين في الدم وخلافه. طيب خلينا نخش على يلا المواصفات بتاعتنا بقى وشرح الساعه بالكامل. لكن انا في الاول هنا حابب اوريك التفاصيل بتاعه الساعه. والساعه الصراحه اتعرضت لتجربه قاسيه جدا يعني، وقعتها كذا مره عشان اشوف تحملها، خبطتها في الارض، هتلاقي هنا في شويه اثار كده. لكن هي الصراحه من اكتر الساعات اللي انا جربتها تجربه قاسيه يعني عشان اشوف نتيجه تحملها وكده. كنت بسيبها في ايد الواد الصغير وبتاع يعني ايه، مرت بتجربه حلوه خلتني اقول لا دي تجربه مميزه جدا، وساعه بعتمد عليها بقى لي اكتر من اسبوع ونص لابسها. شايف ان هي تستحق ان البسها فتره اطول عشان خاطر اديها حقها اكتر في الريفيو. خلينا نتكلم عن الساعه. طبعا الساعه جايه بسلاسه غير طبيعيه، تاتش سموث جدا، مريح جدا في العين، مريح للايد، مريح في الاستخدام. دي حاجات انت ما تاخدش بالك منها قوي، لكن مع تجارب ساعات كتيره انا اقدر اقول لك دي حاجات مهمه. انا بتبسط لما الاقي ان تحت ايد تاتش سلس سموث، تتحرك بسهوله الكلام ده. طيب اول حاجه عندنا ده شكل الساعه. عندنا الزرار ده اللي بيدخلنا على القائمه، هنا السماعه. طبعا ده شكل الستراب حلو جدا ومريح، ولبسه على الايد كويس قوي. وده بيتفك طبعا ايزي لوك، تقدر تغيره. استرابات هونر برضو لازم تجيب استرابات لنفس الساعه. طيب لما السوايب من فوق تحت كده، طبعا زي ما انت شايف اهو السطوع تلقائي، بتضلم وبتنور حسب الاضاءه اللي حواليها. بيبان هنا البطاريه والساعه متصله. لو عايز اقول لك البطاريه مكتوب في الابلكيشن بتاع الساعه او الويب سايت بتاع الساعه ان هي بتقعد 14 يوم. الساعه معايا بقالها اكتر من اسبوع ونص بشحنه واحده. عندك هنا نسبه البطاريه زي ما انت شايف 42%. عندك هنا اول حاجه السيتنج عشان تخش على اعدادات الساعه، وده هنتكلم عنه طبعا لما نخش على القائمه. هنا نخلي الساعه سايلنت او بصوت، والساعه بتعمل رنه في المكالمات وفي الاشعارات. فطبعا لو انت بيجيلك اشعارات كتيره هيبقى الموضوع مزعج قوي تقفلها. لو انت مش بيجيلك فشغله يعني. طبعا وضع عدم الازعاج، ما بيجيلكش بقى اي مكالمه ولا اشعار لو انت مشغل وضع عدم الازعاج. هنا ان انت تتحكم في مستوى الصوت بتاع الاشعارات. عندك هنا لو انت عايز تفتح الكشاف، ده شكل الكشاف عشان تنور الشاشه. عندك هنا لو انت عايز تبحث عن الموبايل، اوبشن شغال بشكل حلو جدا، وهتلاقي الموبايل بيضرب حتى لو هو سايلنت. فزي ما انت شايف اهو، بص الموبايل سايلنت فوق اهو، ولو احنا شغلنا كده هنلاقي الموبايل هيضرب دلوقتي.
وطبعا لما بتلاقيه بيقفل الصوت من الساعه. طيب عندك بعد كده هنا اوبشن المنبه، لو انت عايز تضيف اوقات المنبه من على الساعه شغال بشكل كويس جدا. عندك بعد كده هنا وضع توفير الطاقه. عندك هنا اوبشن طرد الميه. اوبشن طرد الميه ده انت بتستخدمه لما هتكون هتستخدم الساعه في الميه، فانت بتعمل كده الساعه بتعمل زي لوك كده، مفيش اي حاجه تقدر تعملها في الوقت ده والتاتش مش شغال، لكن تقدر ان انت لما بتخلص استخدام الساعه في الميه تضغط كده فالساعه بتشغل بقى اوبشن طرد الميه، وطبعا تقعد تهز الساعه عشان لو دخل ميه في السماعات او الميه تخرج، حتى هو بيقول لك اهو رج الساعه عشان تساعدها في ان هي تخرج الميه. عندنا هنا شاشه جانبيه في القائمه فيها هنا اوبشن ان احنا نخلي الساعه منوره طول الوقت، وعندك هنا بقى القلم ده عشان خاطر تشيل او تعدل الحاجات اللي موجوده في الشاشه اللي احنا كنا واقفين عليها دلوقتي. فممكن مثلا ان احنا وضع الصامت ده نخليه فوق، عدم الازعاج او نشيل حاجات احنا مش عايزينها، فلو دخلنا كده هنلاقي الحاجات ترتيبها اتغير. لما نسوايب بقى من فوق لتحت كده بنخش على الاشعارات. طبعا الاشعار بيجي بشكل الابلكيشن زي ما انت شايف كده، الواتساب دي اشعارات زي ما انت شايف شغاله، وحسب بقى الاشعار ماسنجر فيسبوك واتساب بيجي لك بشكل طبعا زي ما انت شايف الوان الشاشه تحفه ما شاء الله. وعندك هنا بقى لما تسوايب من اليمين للشمال كده بنخش على الشاشات الجانبيه. اول حاجه في الهارت ريت طبعا شغال بشكل اكيوريت حقيقي، وقياسات النبض كويسه جدا. بعد النبض في عندك الاسترس او الضغط النفسي. بعد كده عندك هنا زي ما انت شايف تزامن الطقس تطلع كده، وبعد كده هنا في التحكم في الساوند تشتغل بشكل كويس. الساعه فيها مساحه داخليه تقدر تنزل عليها الساوند وتسمع من الساعه مباشره بدون استخدام موبايل. اوبشن من الاوبشنات الجميله اللي ممكن مثلا لو انت بتلعب رياضه زي الجري وخلافه تبعد الموبايل عنك خالص وتستربط الايربود بالساعه وتستخدم الساعه مباشره. بعد كده هنا في سجل النشاط اليومي، مشيت كام خطوه، حرقت كام سعر حراري، مشيت مسافه قد ايه، وترجع للشر الرئيسيه تاني. لا من السوايب من الشمال اليمين هو نفس الكلام. طبعا مفيش هنا اي سيتنج، ما نقدرش نعدل اي حاجه في الشاشه دي، هي بنفس الترتيب دوت. طيب عندنا هنا الزرار ده بيدخلنا على القائمه مباشره، وطبعا زي ما انت شايف الساعه فيها اوبشن انك لما تضغط كده تضلم لو انت مش مشغل اولويز اون ديسبلاي، او تشغل اولويز اون ديسبلاي لو انت مفعل الاوبشن ده. طبعا لو ضغطت عليها ضغطتين بالشكل اللي انت شفت ده تقوم شغاله مره ثانيه. خلينا نخش بقى على القائمه. زي ما انت شايف ضغط على الزرار ده بتدخلنا على القائمه، ودي الحاجات اللي على القائمه، واي وقت هتقف فيه على اي حاجه في القائمه لما تضغط على القائمه مره ثانيه هتخش عليه. فمثلا انا واقف على المنبه او ساعه الايقاف او المؤقت، لو انا خرجت بالشكل ده كده تمام كده على الشاشه الرئيسيه، لما نرجع نضغط مره ثانيه هنبقى واقفين على نفس الحاجه في القائمه. حاجه جميله. الحاجات الجميله تعمل حاجه وخرجت عشان تخش تاني لازم تخش من اول، فده اوبشن حلو جدا. وزي ما انت شفت من شويه الاشعار بيجي وانا في الشاشه الثانيه، لو انا في شاشه وجالي اشعار هيظهر برده الاشعار ده، برده اوبشن مش موجود في ساعات اصلا غير في الحاجات الغاليه جدا. طيب خلينا نشرح ايه اللي موجود في القائمه. اول حاجه عندنا في القائمه هي التمارين الرياضيه، مجموعه من التمارين الرياضيه اللي ممكن تلعبها وانت لابس الساعه، وعندك كمان سيتنج لكل تمرينه انت بتعملها الساعه موجهه للرياضه بشكل مميز جدا جدا جدا. يعني مثلا على سبيل المثال خلينا نخش على الجري بالخارج، عندك تحديد للهدف، تذكيرات بحاجات معينه، نبض او وصول لعدد كيلوات لو انت جالك اجهاد من التمرين، دي تفاصيل تحفة جدا موجودة في الساعة. عندك لو وصلت لهدف الحرق الساعة تفكرك ده بدأنا المود الرياضي، نخش بالشكل ده. في GPS طبعا بيعرف خريطتك، والجي بي اس في مكان زي ده عمره ما اشتغل في أي ساعة، لكن هو شغال معانا بشكل كويس جدا على الهونر. أنا عمري ما جالي لقط GPS هنا. وده شكل المود الرياضي هو طبعا موجود اوبشنز كتيرة تمام. وعندك أهم حاجة التايم شغال بالشكل ده كده، وعندك كمان في AI شغال معاك عشان يقول لك تعمل بالظبط. طبعا التحكم في الساوند شغال، الجي بي اس شغال عشان يرسم لك طريق العوده، لو انت مثلا بتجري في مكان وعايز تعرف انت مشيت ازاي فهو يوجهك مره تانية. تفاصيل جامده جدا. عندك هنا الطقس شغال معاك وانت في المود الرياضي، تحفه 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 فنيه في الاوبشن بتاع المود الرياضي. طبعا لما انت بتعمل رياضه بتسجل هنا، عندك هنا بقى حاله التمرين اللي انت عملتها والتقرير بتاع التمرين اللي انت عملته، عمر دي بتقيس لك عمر اللياقه بناء على الداتا اللي انت كاتبها لها، هتقول لك بقى قياس اللياقه بتاعك عامل ازاي لما بتكون بتعمل تمرين رياضي. قلت لك هي موجهه للرياضه بشكل كويس جدا، ففيها تفاصيل حلوه قوي بالنسبه للرياضه. سجل النشاط بقى بتاعك اهوت، مشيت كام خطوه وحرقت كام سعر حراري ومشيت مسافه قد ايه، وتفاصيل برده جميله جدا بالنسبه للنشاط اليومي بتاعك. المكالمات والتحكم في المكالمات، سجل المكالمات بتاعك عندك لو انت عايز تعمل مكالمه مباشره مع الساعه. جهات الاتصال لو انت عامل هي بتعمل سينك لوحدها لجهات الاتصال، وبتجيب كمان صوره الشخص، وعشان توصل للرقم بشكل اسرع يعني ممكن تبحث عن الرقم بالحروف مباشره يعني. ده تفاصيل برضو حلوه في جهات الاتصال. انا عملت السينك لاي حاجه هي عملت لوحدها. التحكم في الساوند شغال بشكل كويس جدا، وتقدر انت تسمع من الساعه او تسمع من الايربود. يعني مثلا احنا هنا بالشكل ده كده بنسمع من الساعه، نقدر نسمع كمان اللي على الموبايل، او ان احنا نوصل السماعه عشان خاطر نسمع من على السماعه. صوت الساعه في الساوند حلو جدا،
حلو جدا الصوت، انت تسمع من الساعه مباشره. عندك طبعا نبض القلب، تعال نقيسه كده مع الاكسومتر ونشوف القياس بتاعنا. طبعا مفيش اي شك في جوده القياس، ده امر منهي يعني. فهنا القياس 80، تعال نشوف الاكسومتر هيدينا كام. هنا بقى 82 اهو. الاكسومتر بدا برقم عالي بس هو هينزل بقى 87، وهنا بقت 82 86 85، وهنا بقت 83. القياسات مفيش شك ان هي بتكون جودتها كويسه وقياسات كويسه، مفيش اي مشكله فيه. دي بقت 85 وهنا 82 83 84 82 83. جوده القياسات طبعا كويس. لما تطلع لفوق كده بتلاقي بيجيب لك داتا طبعا. شوف واحنا جوه الساعه بيجيب لنا الاشعارات برضو، بيجيب لك داتا عن النبض وتفاصيل النبض. بعد كده هيكون عندنا هنا قياس النوم وشغال بشكل كويس، وبيقيس لك القيلوله. طبعا دي حاجه مهمه لناس كتيره، لما بتنام في نص النهار الساعه بتقيس لك القيلوله، فتطلع كده تلاقيها ايه. اصلا انا ما كنتش لابسها وقت النوم، انا كنت لابسها وقت القيلوله، قاست لي القيلوله لكن ما قاستليش النوم لان انا ما كنتش لابسها، لكن دي بشكل كويس. والداتا وتزامن الداتا بتاعه النوم على مدار اسبوع وشويه موجوده على الابلكيشن، هوريها لك في الجزء الخاص بالابلكيشن. بعد كده عندنا هنا التشبع بالاكسجين بالدم، شغال برده بشكل كويس وبيقيس اكيوريت. الضغط النفسي وقياس الضغط النفسي، تعال نشوفه كده عامل ايه. عشان تقيس الضغط لازم تكون مثبت ايدك بطريقه معينه وثابت لمده معينه عشان تديك قياس ايه للستريس او الضغط العصبي. فدي درجه القياس اللي احنا قسناها، وجايب لك اهو الستريس عادي، ما فيش ضغط عليك ولا حاجه. فخلينا نكمل بقى. بعد كده عندك يا صديقي حاجه اسمها تمرين التنفس، اللي هي شهيق وزفير مع حركه الدايره عشان تقلل من التوتر. عندك هنا الطقس والوزر وتزامن الطقس، وبيجيب لك على مدار اسبوع وعلى مدار الايام اللي جايه، والشمس هتشرق امتى وتغرب امتى، والقمر فين دلوقتي في السماء، وضوء القمر دلوقتي عامل ازاي. تفاصيل مش موجوده غير في الساعات الاصليه فقط، الساعات العاليه كمان الاصليه. عندك المنبه بقى واضافه اوقات المنبه من على الساعه او من الابلكيشن. عندك هنا ساعه الايقاف او الستوب واتش بتشتغل بالشكل ده، ولو انت في سباق ولا حاجه او عايز تعمل تجربه وتسجل تايم اول وثاني وثالث كده، تقدر تسجل تايم اول تقدر تسجل تايم ثاني وهكذا. هنا عندنا المؤقت عشان الساعه تديك تنبيه بعد ما الوقت يخلص. عندك هنا البوصله شغاله بشكل كويس جدا، سموث طبعا تديك الاتجاه حقيقي. بعد كده عندنا هنا المصباح. عندك هنا لو انت عايز تبحث عن الموبايل شفناه من شويه. واخر حاجه واهم حاجه عندنا في الساعه وهو الاعدادات. اول حاجه عندنا في الاعدادات لو احنا عايزين نربط الايربود مع الساعه، مجرد بقى ما انت بتخش على البلوتوث كده بيجيب لك كل الحاجات البلوتوث المفتوحه حواليك، وتقدر تربطها بقى بالسماعه بالصب بايا كان اللي عايز تربطها. تاني حاجه عندنا هنا ان احنا نتحكم في الواجهات بتاعه الساعه. اول واحده هنا دي انك تختار واجهه من الواجهات اللي موجوده على الساعه، والجميل ان هي بترجع للي انت كنت واقف عنه، مش بترجع للشاشه الرئيسيه. ده اوبشن كان بيضايقني في الساعات قوي. وتاني حاجه عندك هنا شاشه القفل، ده اللي هي الاولويز اون ديسبلاي، تفتحها وتقفلها من هنا. تحدد بقى انك عايز تشتغل من امتى لامتى، وبتحدد النمط بتاع العرض. طبعا انا باخد نمط القائمه اللي هو نمط الساعه اللي هو تتبع الاولويز اون ديسبلاي، او ممكن انت تختار حاجه من الحاجات اللي موجوده هنا لو انت حابب يعني. بس انا شايف طبعا ان انت تختار تتبع الاولويز اون ديسبلاي يكون افضل يعني، زي ما انت شايف تتبع الاولويز اون ديسبلاي. بعد كده هيكون عندنا ايه في السيتنج، نمط القائمه. عندنا كذا نمط للقائمه، في الشبكي وفي العمود في القائمه. خلينا اوريك الشكل الشبكي بما ان احنا شايفين من ساعتها نمط القائمه العاديه. بعد كده هيكون عندنا هنا الشاشات الجانبيه والتحكم فيها. نقدر ان احنا نتحكم في شكل الشاشه الجانبيه وترتيبها، ونقدر كمان نضيف حاجات مختلفه. يعني ممكن نضيف مثلا تتبع النوم ونعمل موافقه. لما هنخرج للشاشه الرئيسيه بالشكل ده كده هنلاقي هنا اضاف اوبشن تتبع النوم. بعد كده عندنا هنا الشاشه بقى والتحكم فيها. اول حاجه عندنا هنا السطوع، في 5 مستويات للسطوع في الاوبشن التلقائي. لغيه في التصوير عشان عماله تضلم وتنور حسب الاضاءه اللي حواليا، ففيها تلقائي وشغال بشكل كويس جدا. والساعه تحت اشعه شمس شغاله بشكل جميل قوي. وقت اطفاء الشاشه في عندك تحكم تايم وفي عندك تلقائي. يعني مثلا لو انت سبت الساعه من ايدك كده واحنا مختارين اوبشن التلقائي، تلاقي الساعه فهمت لوحدها ان انت مش لابسها فتضلم زي ما انت شايف كده. ما استنيتش وقت محدد ضلمت لان هي مش ملبوسه. بعد عندك هنا الساعه تقفل بعد وقت قد ايه لما انت تكون لابسها. وعندك هنا اوبشن الويك اب، لما ترفع ايدك الساعه تنور ولا لا، وده بيشتغل سواء انت مفعل الاولويز اون ديسبلاي او لغيه بيشتغل والشاشه بتنور معاك. طيب لما بنكون مفعلين الاولويز اون ديسبلاي الويك اب ما بيشتغلش، لكن لو جالك اشعار هتلاقي الساعه نورت لوحدها. بعد كده عندنا ايه التحكم بقى في الصوت ومستوى الصوت، تعلي وتوطي او تخلي الساعه سايلنت، ده بالنسبه للصوت. بعد كده عندك هنا التفاعل اللمسي اللي هو الفايبريشن، في عندك شديد وخفيف وتلغي خالص الفايبريشن. بعد كده يكون عندنا هنا اوبشن وضع عدم الازعاج، نفتحه طول اليوم ولا وقت محدد. الاشعارات بقى بتجي لك ازاي وشكلها عامل ازاي، لكن طبعا ده اوبشن تعمله من على الابلكيشن. عندك هنا البطاريه والتحكم فيها زي ما انت شايف 34%. مفيش وضع توفير طاقه مش شغال ولا وضع حفظ الطاقه شغال، لكن الساعه زي ما قلت لك شغاله معايا على مدار اسبوع، يعني كانت بطاريه كويسه جدا. طبعا تقدر تعمل باسورد للساعه وتقدر تعمل اعدادات للتمرين، ما يجيلكش نغمه تنبيه، ما تشغلش الاولويز اون ديسبلاي، تكشف الوضع التمرين لوحدها، وشويه سيتنج انت ممكن تظبط. اخر حاجه هنا او قبل الاخير عندك هنا الاباوت بتاع
الساعه. عندك هنا لو في ابديت، وطبعا في اوبشن انك تثبته تلقائي، وعندك هنا لو عايز تعمل اعاده تشغيل للساعه وايقاف، ولو عايز تقفل الساعه مع الموبايل، وهنا لو عايز تعمل اعاده ضبط مثلا. اخر حاجه هنا الاباوت، طبعا الساعه جايه بسوفت وير ماجيك او اس، وطبعا الساعه اسمها هونر واتش 4، وده الموديل وخلافه ورقم السيريال نمبر. ده بالنسبه اللي موجود في الاعدادات والسيتنج، وده بالنسبه للساعه الهونر واتش 4 والسوفت وير بتاعها. لو انت خدت بالك يا صديقي، الخلفيه دي اصلا الارقام بتاعتها لونها ابيض والخلفيه لونها ابيض، لكن بما ان احنا بالليل فالساعه بتضلم، مش ان احنا بالليل، بالنهار بتنور. نخش على الجزء الفيديو نتكلم. طبعا الساعه بتشتغل على برنامج الصحه من هونر او هيلث هونر، وده شكل البرنامج ودي الواجهات بتاعته. طبعا عشان احنا كونكشن ما بين الموبايل وما بين الساعه، مبدئيا لازم نكون شغالين بلوتوث، شغالين جي بي اس، شغالين واي فاي او الداتا، حسب يعني انت ايه اللي معاك دلوقتي. تمام. عندك هنا 4 واجهات للبرنامج زي ما انت شايف كده. الواجهه الخاصه بالصحه، التمارين الرياضيه للجهاز، وده الاكونت بتاعك. الواجهه الخاصه بالصحه زي ما انت شايف، ده شكل الواجهه الخاصه بالصحه، جايب لك اهوت الحاله اليوميه بتاعتك، جايب لك لو انت بتكونكت مع حد مع نفس الساعه، لو انت عايز تشغل شويه ميوزك قبل النوم، ده برده موجود في البرنامج. تمرين خاص بالتنفس ممكن تبداه من على البرنامج نفسه، مش لازم تكون من على الساعه يعني. وزي ما انت شايف اهو، تاخد بقى شهيق وزفير مع حركه الدايره دي كده. وعندك هنا التنفس للتخلص من الاجهاد، برده ده موجود في الساعه. شويه حاجات بقى في الداتا الصحيه موجود هنا، سجل التمارين، السعرات الحراريه، الخطوات، مده التمارين انت لعبتها، طاقه الجسم دلوقتي، ساعات النشاط، درجه الحراره بعد كده عندك هنا قياس نبض القلب، تمام، والداتا بتاعته على مدار برده سنه واسبوع وشهر، الاجهاد، الاكسجين في الدم، معدل استهلاك الاكسجين. وبعد كده عندك هنا بقى ممارسه الرياضه، وفي طبعا مدرب خاص بيك على الابلكيشن عشان خاطر يعرفك ازاي تعمل التمارين، والجزء الخاص بينا والمهم وهو الكونكشن، ربط الساعه بالموبايل. وعندك هنا لما بتضغط على الساعه بالشكل ده بتخش على السيتنج بتاعت الساعه، لكن من بره تقدر ان انت تضيف اجهزه ثانيه او تخش على الواجهات. الواجهات برده موجوده جوه، طبعا كلها فور فري، كلها اشكال مميزه جدا وبتنزل ابديت باستمرار، لان دي الواجهات كلها الخاصه بهونر. زي ما انت شايف مجموعه كبيره جدا من الواجهات. سيبها بقى تحمل، لان انت كل ما تسيبها تحمل كل ما هتديك اشكال اكتر. خلينا نجرب، انا بحب الخلفيات اللي بتكون سيمبل كده. خلينا نجرب نحمل خلفيه ونشوف بتنزل بسرعه عامله ازاي، لان الخلفيات برده بتحمل بشكل سريع، لكن هي بتحمل على البرنامج بتقعد وقت عبال ما بتحمل على البرنامج. تعمل خلفيه كده اتحملت، وده الاولويز اون ديسبلاي الخاص بيها، نقدر ان احنا نبعتها بقى على الساعه بالشكل ده، ودي شكلها لما حملناها على الساعه. طيب دي كانت اوريدي متحمله، خلينا نشوف خلفيه ثانيه مثلا، وليكن الخلفيه دي كده، نقدر ان احنا نحملها بالشكل ده على الساعه، ونسيبها تاخد وقتها في التحميل، تثبت الاول على الموبايل، وبعد كده هتلاقيها بتروح للساعه. اتحملت بشكل سريع جدا برضو على الساعه، وكل خلفيه ليها شكل في الاولويز اون ديسبلاي زي ما انت شايف معايا بالشكل ده. طيب بعد الخلفيات طبعا احنا نقدر طبعا ننزل صور شخصيه خاصه بينا. التصوير جه ابديت جديد، ده ابديت رابع، ده رابع، كنا من شويه بنعمل ابديت التالت، ده الابديت الرابع، استمرار، ابديتات باستمرار بقى. تمام. تعال نجرب نحمل خلفيه ثانيه مثلا زي دي. الخلفيات كلها بيتحمل معاها الاولويز اون ديسبلاي الخاص بيها، فالحاجات الجامده جدا يعني. الخلفيات بتحمل بشكل سريع جدا الصراحه، في ثانيه تلاقي الخلفيه اتحملت. بص كده، مجرد بس ما تتدون على الجهاز يعني، شايف السرعه اللي بتحمل بيها الخلفيه، 3 ثواني تلاقي الخلفيه اتحملت بالاولويز اون ديسبلاي الخاص بيها طبعا يعني. شوف جامد. طبعا تقدر تعمل صوره خاصه بيك من خلال انك تخش على الجزء الثاني ده وتخش المعرض، تبدا بقى تختار، تخش على النمط اللي انت محتاجه. طبعا بعد ما بتحمل تخش تاخد الخلفيه من المعرض وخلافه وتنزل صوره خاصه بيك. طب ايه اللي موجود هنا في الابلكيشن بقى؟ عندك هنا الستاتيوس او الداتا، تزامن الداتا بتاعتك على مدار اليوم، الخطوات والسعرات الحراريه والمسافه. موجود هنا تاني الواجهات، يعني موجوده بره وموجوده هنا، بس طبعا يعني مش هتفرق سواء بره او هنا، انت ايه تقدر ان انت تستخدم اي واحده في الاثنين. الاشارات الصحيه بقى الخاصه بالنوم، خاصه بتذكير بالجلوس، خاصه بمراقبه مستوى الاكسجين واكتشاف الاجهاد، وعندك قياس المستمر لمعدل ضربات القلب، مع طبعا تذكير بالارتفاع والانخفاض لو لا قدر الله النبض زاد او قل. الساعه بتديك تنبيه وانت اللي بتحدد التنبيه يبقى على درجه ايه. طبعا تزامن الطقس تفتحها من هنا. عندك بقى الساوند والتحكم في الصوت، وممكن تضيف ساوند من على الجهاز او تشيل، يعني ممكن ان احنا نخش نحمل ساوند من على الموبايل ونبعتهم على الساعه، وتلاقي بتتحمل معانا زي ما انت شايف كده، وهتروح بقى على الساعه. طيب سيبها بقى. وعندك هنا التحكم الساعه في الساوند اللي على الموبايل، انت برضو بتفتحه وتقفله من هنا. عندك هنا التنبيه بقى، لو المنبه ده اوبشن خاص بالمنبه عشان تضيف اوقات المنبه من على البرنامج. وعندك هنا الاشعارات، طبعا مش هنتكلم عن الاشعارات، طبعا كل البرامج اللي على الموبايل اشعاراتها هتيجي، بس ايه بتسيبها تحمل شويه. كل البرامج بلا استثناء، اي برنامج عندك على الموبايل هتلاقي تقدر انك تتحكم في اشعارات. بعد كده هيكون عندنا لو احنا عايزين نبحث عن الساعه، تلاقي الساعه بتعمل فايبريشن وبتعمل رنه. وهنا الاعدادات الاخرى للجهاز، طبعا في اوبشن الجامد جدا ان
الساعه تديك تنبيه لما تفصل عن الموبايل. وعندك هنا الاوبشن الخاص بالويك اب، وهنا لو طبعا في ابديت يشتغل بينزل هنا، وده لو في ابديت بيبان في المكان ده. وعندك لو انت عايز تعمل اعاده ضبط مصنع او لو عايز تشيل الجهاز بتاعك من على البرنامج. طبعا ده الاكونت الخاص بيك بقى، ولو انت عايز تربط الساعه مع حد تاني معاه نفس البراند هونر، لو انت عامل دورات تدريبيه ممكن تلاقيها الداتا بتاعتها. طبعا الحاجات دي كلها ما بلحقش انا اعملها لان احنا بنجرب الساعه وعايزين نبين 80-90% من الحاجات اللي فيها، لكن في تفاصيل بالنسبه للموديل الرياضي تحديدا من اروع ما يكون. طبعا التحكم في الساوند شغال بشكل كويس سواء انت هتربط الساعه عن طريق البرنامج او عن طريق الموبايل، لكن خلينا مثلا نتحكم في الساوند اللي على الموبايل. زي ما انت شايف اسم الساوند بي كده، تفتح على طول الساوند من هنا كده، وهنا الساوند شغال على الموبايل. نقدر ان احنا نجيب الساوند اللي قبل كده ونجيب الساوند اللي بعد كده، شغال بشكل كويس يعني مفيش اي مشكله في القصه دي. ونقدر ان احنا كمان نتحكم في الصوت، نقدر نوطيه ونعليه من على الساعه، والتحكم حلو جدا، شغال بشكل حلو جدا. ده بالنسبه للتحكم في الساوند. طبعا ساعه بتاع ازهار اسم متصل بشكل كويس جدا، تقدر ترد او تكنسل او وهنشوف ده دلوقتي معانا. بالنسبه لازهار اسم متصل، فزي ما انت شايف يا صاحبي ساعه بتاع ازهار اسم متصل بشكل كويس جدا. تقدر ان انت تبعت رساله او تكنسل عن طريق رساله، وتقدر طبعا انت ترد او تكنسل. خلينا نشوف كده صوت الساعه في المكالمات. الو كويس عندكم الصوت تمام؟ انت سامعني كويس؟ الصوت واضح ما شاء الله. نقدر بقى اثناء المكالمه نعمل ان احنا نعمل ميوت للمكالمه عشان ما يسمعش احنا بنقول ايه، ونقدر كمان ان احنا نتحكم في مستوى الصوت، ونقدر ان احنا نسجل رقم. يعني مثلا لو احنا مثلا بنتكلم فودافون ولا حاجه وعايزين نعمل ارقام كده، نقدر نعمله على الساعه. انا اول مره اشوف الاوبشنز دي في الساعه دي. فده بالنسبه لتجربه الساعه في المكالمات. وبالنسبه لاظهار اسم متصل، نخش بقى على الجزء الاخير من الفيديو ونتكلم عن والخلاصه وراي عام عن الساعه الهونر ووتش 4، اللي اكاد اجزم ان هي واحده من افضل التجارب في رينج السعر اللي هو لحد 3000 جنيه. الساعه رخصت الفتره الاخرانيه بشكل كبير، وبقى سعرها منافس جدا ومفيش اي مقارنه ما بينها وبين اي ساعه في السوق. تقدر تقول ان الهونر دي اقل منها. ساعه من افضل الاختيارات اللي ممكن تختارها لحد 3000 جنيه. زي ما بقول لك مفيش اي منافس، لان انت بتتكلم عن هونر كساعه من ساعات الفئه الاقتصاديه، مش المتوسطه اللي دايما بتديك تفاصيل ممكن يكون في ديفوهات في حاجات معينه، زي مثلا البرنامج، زي ان السوفت وير مش سلس. هونر بتديك سوفت سلس جدا، رايق جدا، ممتع جدا بكل تفاصيله. ساعه تعتبر واحده من افضل التجارب. شكل حلو قوي، ساعه شكلها جميل جدا، والشاشه بتاعتها حلوه قوي، البرنامج بتاعها مستقر جدا، مجموعه كبيره جدا من الخلفيات، اشعارات كويسه، تقدر ترد على المكالمات عن طريق الرساله. طبعا دعم اظهار اسم متصل بشكل كويس، برنامج تدريبي للرياضيين تحفه. لو انا راجل رياضي بس انا عندي كرش للاسف مش راضي، لو انا راجل رياضي كان زمان استفدت بيها استفاده قصوى، بالذات في قصه التمرين الرياضي. طبعا جي بي اس عشان خاطر انك تلعب رياضه، والجي بي اس مش مجرد ان هو يعمل لك خريطه، الجي بي اس بتاعها بيرسم لك طريق للعوده. يعني مثلا لو انا في مكان ما ومشيت فيه، الجي بي اس بيعرفني بقى ارجع تاني ازاي، انا بديت منين، وبيقول لي ارجع للمكان اللي انت بديت منه. فتفاصيل حلوه جدا في الساعه الهونر الواتش 4. من الحاجات اللي كنا اعلنا عنها ان هي موجوده في الساعه لكن طبعا مش موجوده في النسخه الجلوبال، وهي ان فيها سيم، تقدر انت تعمل بيها مكالمات من غير ما تربطها بالبرنامج. لا صراحه النسخه اللي موجوده الجلوبال ما فيش فيها الاوبشن ده. لو الساعه عجبتك طبعا وحابب تقتنيها كده من باب ان انت تجرب تجربه كويسه، هتلاقيني حاطط لك اللينك بتاع المنتج على الويب سايت في الاي فوق او شايف، وعندك تحت في صندوق الوصف. ولو رحت لاخر الفيديو بالسلامه هتلاقي برده موجود لينك الشركه. كده عشان كنت خلصنا الريفيو الخاص بالساعه الهونر ووتش 4. اتمنى ما اكونش طولت عليك، ولو طولنا يعني فاعذرني. اتمنى يكون الريفيو وضح لك كل حاجه محتاج تعرفها عن الساعه. في النهايه ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، ولو الفيديو عجبك ادينا اللايك الجميل، فعل زر الجرس لكل جديد، فعلا من سمارت بشكل خاص بصوره الموبايل بشكل عام. كان معكم محمد في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.